مفاجأة كبيرة كثير وصعبة كثير وصدمة، الحقيقة أكبر من صدمة يعني، ما بينحكى شيء يعني، الله يرحمه. حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وآل بيت النبي وإلى الروح الطاهرة الفاتحة. أكثر الأشخاص نبلا وشفافية وحساسية عن روحه يعني. وإنسان طيب وصديق وشهم ووفي. محمد خسارة كبيرة على كل المستويات، صدمة ليس لها حدود. هذا نصيبنا وهذا قدرنا يعني. العزاء للعائلة وللأهل وللمحبين. اترحموا عليه يرحمنا ويرحمكم الله، سامحوا ويسمح عنا وعنكم الله. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ما صدق اتصلت بموبايله، قامت ردت يمكن ماسة بنته الله يطول بعمرها وهي، فقالت لي ايه انه الخبر صح وهي. هو أب، الله يعين بناته، الله يعين مرته. أنا امبارح كنت عند الأم، أم محمد. أنا من الناس هلأ بلشت بدي خاف على أمه. امبارح كانت لحد ما أنا تركتها وهي بحالة صدمة، دمعة يا دوب عم تنزل. بيحكي يحيى من مصر، ما عم تعرف شو بدها تقول له، يعني ما عم تعرف شو بدها تحكي إنه أنا مات. مسك الموبايل قالت له اليوم رح نيمك على صدري، يعني اليوم حنيمك على صدري. الله أكبر. الحمد لله، بس يعني هو اللي بيعزينا انه بقيت اعماله معنا. ايه ما فينا نقول غير الله يرحمك يا محمد، يجعل مثواك الجنة ويصبر اهلك ومحبينك وناسك يا رب. بهذا الحزن ما بدنا نقول غير العمر لإلكم وإلنا. ثواني ثواني ثواني.